السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ بغيت نقول اي وحده دابا داخله عندي هاد اللقطة هذه، دخلات وركات على الفيديو، دخلات هنا، بغيت نقول الله يسهل عليك، الله يفرحك فين ما درتي ان شاء الله يا ربي، يديك يفيض عليك الخير يا سيدي يا ربي يا رحمن يا رحيم. والله الا عرفتي جاتني كنت غادي ندير فيديو غندعي مع صحاباتي هما الاولين. ديما كنبدا لكم فيديو بالسلام هذا وكنسى انني ندعي معكم نتوما الاولين. الله يفيض عليك اختي الخير ديالو، ولا كتمني شي حاجة يا ربي ان شاء الله ترزقك بها. كان عندك شي مشكل يا ربي تحلو لك ان شاء الله. ناوية تزوجي ان شاء الله، الله ييسر لك يا ربي الامور ويكمل لك ان شاء الله. باغا تولدي او باغا ناوية تولدي، الله يرزقك الذرية الصالحة. قربتي تولدي، الله يفكك على خير. عندك شي مرض، الله يشافيك ويعافيك منه. شي حاجة في قلبك باغاها تحقق لك يا ربي يا ربي، لان فعلا بزاف التعاليق نقراهم، دنيا عندنا شي حاجة بغينا تحقق دعي معانا. فالله يفرحكم يا ربي. المهم واحدة اخرى، شكرا على الحب ديالكم وشكرا على الدعم ديالكم، الله يخطيكم عليا، هذا شرف ليا والله العظيم. الا الحمد لله ملي كنلقى ولو غير 5 ولا 6 كا ديال الناس كيبغيوني وكيتواصلوا معايا في الخاص وكيقولوا لي دنيا علاش ما كتحطيش، الله يكبر بكم. راه هنا فين كنعرف بان كاينين الناس الخايبين وكاينين الناس زوينين. وملي كنجبد شي نهار في قناتي شي واحد، راه ماشي كنجبدو حكا باش نتشكى عليكم، فقط كنبغي نناقش معكم واحد الموضوع اولا شي حركة ما عجبتنيش كنبغي نشاركها معكم ونهضر معكم، لانكم فعلا راه وليتو جزء مني، جزء من العائلة ديالي، وليا الشرف على الكلام اللي قلته البارح كامل في التعاليق في حقي. الله يكبر بكم والله يفرحكم يا سيدي ربي. المهم هنايا البنات جمعت الصالون، كنا لفقنا من النعاس، جمعت الصالون. المهم رافقت بكري البنات، وليت كنفيق بكري هاد الايام هادي، واخا ما عندي فين غنمشي ولكن كنفيق بكري وصافي. كيقول لك الفياق بكري بالذهب مشاري. فقت، ما بقاش عندي الخبز ان شاء الله باش نفطروا، بزاف د الحوايج خاصني الخبز للفطور وخاصني الخبز للغدا ان شاء الله. فصافي عجنت البنات واحد 3 ديال الخبزات كبار، غير كيبانوا في الكاميرا صغار كبار ديال الصراحة. البنات راه ما نكذبش عليكم، راه ما كاين ما احسن من الخبز ديال الدار. صافي ان شاء الله البنات غادي المهم راه جمعتي. تخيلوا البنات الخميره مع دابا كاينه الحرارة، بالزربه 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 خمر ليا الخبز بالزربه. صافي البنات درت جوج بعدا تما، راه ما بديتش معكم من الاول، كنت كيصحابني كنصور، انا ما كنصورش. درت 3، درت جوج في اللاطه الكبيرة ودرت وحده في اللاطه الصغيرة. صافي وهنا ان شاء الله البنات غادي نوجد الفطير، لان قلت لكم ما كاينش الخبز وفقت بكري باش نعجن خبيزكم باش نفطروا. ايوا صافي ان شاء الله البنات انا درت بريد ديال اتاي كيطيب، وان شاء الله نوجد هكا الصوينيه ديالي. ها نتوما صافي نحط اللي قسم الله البنات الصراحة شوية ديال الفرماج، زيت العود حتى هي غنحطها، غير نسيت ما حطيتهاش البنات في الاول الصراحة حتى بركنا. صافي كون فرماج اللي كنت خديت ديك المرة والله الا باقي عندي صراحة، حيت انا ماشي مدمنه على الفرماج بزاف، ولا اي حاجة كتشوفوني كناخذها راه والله الا غير على قبل بنتي هكا، الا بغات تشرب اتاي ولا شي حاجة، ما انا ماشي زعما شي مدمنه على مثلا هذه ولا هذه. زيت العود اللي عزيزه عليا، ولكن ديك زيت العود ديال بصح، ماشي زعما هذه اللي في القرعة، ديك زيت العود اللي نقولي ديال بصح، زعما ديك العود اللي كتطحن، زيت العود اللي كتطحن هكا في المطحنه وداكشي، هذيك اللي كتعجب صحاباتي. ان شاء الله نفطر ونرجع ان شاء الله معكم. صافي هنا جيت ان شاء الله البنات بغيت نطيب الغدا. المهم طيبت البارح التقليه، المهم نهار العيد ما شاركتهاش معاكم، طيبتها صافي، قلت بلا ما نبقى نكثر عليكم وكذا. المهم قدرت تملوا مني ولا شي حاجة كنحاول. المهم هنا البنات صافي درت، غندير لهم ان شاء الله واحد الطويجين غادي نديرو ان شاء الله بالبصله واللحم والبرقوق. المهم هذا راه اللي كيديروا المغاربة كاملين، ماشي شي حاجة اللي خارقة للعادة، غير هو انا كنبغي نبارطاجي معكم زعما النهار ديالي كيفاش كيدوز. صافي درت البنات شوية الزيت العطريه، المهم داكشي كاع ديال العيد، شوية ديال المروزيه، ماشي مروزيه ضروري درت شوية. وان شاء الله غادي ماشي دابا، واحد ماشي دابا، ماشي في هذا الفيديو ان شاء الله ندير المروزيه ونبارطاجيها معكم، نديرها بالطريقة ديالي ان شاء الله اكيد. صافي غادي ندير البنات العطريه كاملة، وغادي ندير هكا الطويجين يطيب، غادي نديرو بعدا يطيب واحد نص طيبة فوق البوطه، عادش ندير ليه نديرو فوق المجمر. ودابا باغا نهضر معكم نبرك نرتاح شوية ونهضر معكم ان شاء الله. البنات شنو نقول لكم، المهم السلام راه كنقول لكم في الاول، ملي كنبغي نرتاح شوية كنقول اجي نبدا مع البنات فيديو. دابا كنكون باركه صافي، كنكون غنرتاح شوية المهم نكمل داكشي اللي عندي، صافي كنقول اجي نهضر مع البنات نهضر معاهم. قلت لكم البنات عرفتي كاين واحد الحرارة يا خواتاتي، واحد الحرارة اللي شنو نقول لكم، اكيد راه ماشي غير عندي، راه كلشي دابا غادي يكون عنده الحرارة. اشنا هو بركت، هانتوما فطرنا. المهم دابا الخبز، يلاه رميت الخبزة الاولى. المهم كنشارك معكم داكشي بالتفاصيل ديال النهار ديالي كيفاش غيدوز اليوم ان شاء الله. وهذا الفيديو نحط لكم ان شاء الله نشوف اليوم شنو هو. اليوم السبت، اليوم الحد ولا السبت؟ اليوم السبت. نسيت، اليوم السبت. ان شاء الله هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون ديال اليوم، ان شاء الله نتقاتل مع باش يتحط ان شاء الله اليوم. قلت لكم بس صافي دابا ارتاحيت، شنو درت معكم الغدا وقلت نهضر ان شاء الله معكم ونكمل شنو عندي ان شاء الله يا ربي. شي حاجة بغيت نقولها لكم. البارحة العيد، امتى كان العيد؟ هو الخميس العيد. كنهضر مع بنتي حيت انا صافي العقل بسلامه عليه مشى. نهار العيد البنات صراحة نهار اللي ذبحنا، نهار اللي درت فيه كلشي الفيديو، غير اختصرت لكم فيه شوية وصافي. اما انا راه سالينا في العشية قردنا، المهم بزاف كاع دوك الحوايج اللي صعاب حيدتهم، قطعت التقليه، الكرشه قردتها، المهم لقيتها قدامكم. كاين اللي قالت لي دنيا لا راه حنا ما كنسلقوهاش، كل واحد ثاني. وفي الاخر باش عجبتني واحد المتبعة قالت لي كل واحد الطريقة ديالو. انا البنات منكم اللي عرفت على كاين اللي كيكب عليها الماء طايب وكاين اللي كيسلقها في الماء طايب. انا البنات كنقيها مزيان، ولكن كنبقى داكشي كيبقى ديك الكحوليه اللي كتكون فيها وموراها كنسلقها صافي. قلت انا ما نبقاش نشارك معكم ثاني الشوا هذه هنا حشومه، حيت راكم عارفين اللي كاين. انا ما نبغيش ندي اسم ديال شي واحد، راكم عارفين، شوفوا عارفين دنيا، عارفين ليش كنسوا، عارفين كلشي. فقلت صافي مبقاش صافي العيد راه فيه غير نهار ولا يومين، ما بقاش كل ساعة الا شاركت شي طويجين بحال هكا كما درت دابا صافي. اما شي حاجة هكا راه نخليها هكا بيني وبين انا، ديك اللقطة غير ديال العيد غير راكم عارفين هكا باش الناس يشوفوا وتفرجوا هكا، راكم فاهمين بغيت نوصل لكم. ما يمكنش انك ما تبينيش هذاك الشيء في القناة ديالك، ضروري خصك تبيني. وانا ما بينتش عندنا شي حاجة هي كثيرة، داكشي بسيط جدا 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 باش هكا بغيت نخدم على راسي في القناة. راكم عارفين اللي كاين، راه ملي ما كتحطش نهار ولا يومين راه كتبان فيك في القناة، راه هذه بطبيعة الحال. ودعيو معايا البنات، راني مريضه بزاف بزاف. هاد ضربني داك السخانه ديال الصيف، البرد ديال الصيف اللي كتولي مخنوقه وهذا، فراه اش نقول لكم واقفة غير بزز. دابا راه تصبنت، الصابون تبعي صبنت دابا في الماكينة واش اخر صافي هذا ما كان، وصبنت في الماكينة والماعن غسلتهم، ودابا تبقى لي غير الخبز والغدا ان شاء الله. قلت لكم البنات النهار اللي حطيت لكم هذاك الفيديو، ها اخر فيديو حطيت لكم، هو اصلا دابا كنقول شنو كنت بغيت نقول للبنات، ها علاش انا كنت باغا نهضر معاكم. ها سبحان الله العظيم، الحاجة المهمة اللي كندير عليها اللقطة باش نهضر كنساها، وكنبقى هضره في مواضيع مختلفة، والموضوع اللي انا جاية على قبله كنساه. قلت لكم البنات صراحة بغيت نهضر معاكم في واحد الموضوع، نتمنى يا ربي ان هذا الفيديو يتبارطاجا باش هكا الناس يفهموني، حيت كاين اللي ما كيفهمنيش. انا دابا ماشي كنرد على شي وحده قالت لي شي حاجة ولا لا، حتى وحده الصراحة ما قالت لي شي هضره خايبة، حتى وحده ما قالت لي شي حاجة العيب، ولكن كاين كنحس بان كاين شي ناس اللي كيبغيو يفهموني غلط. المهم انا ملي كنبقى نهضر لكم على راسي اولا باش انا جدات عليا، راه ماشي كنتشكى عليكم ولا كنبغيكم ديروا لي شي حاجة ولا هذا. راه كاين شكون فينا اللي كره المساعدة، شكون فينا اللي كره، راه مو كيقول لكم محتاج وكيحتاج. انا كنعاود لكم ان في الاعياد شكون فينا اي وحده، راه كاين دابا والديها ميتين الله يرحمهم يا ربي ويوسع عليهم، كاين اللي الاب ديالها ميت، كاين اللي الام ديالها ميته. راه ضروري ان قلبك يحن في كل عواشر، راه ضروري ان قلبك يحن في كل عيد، في كل مناسبة. فهمت شنو بغيت نوصل لكم؟ كنبقى نعاود لكم انا، حيت انا دابا واش كنحسبكم خواتاتي، انا كنت ما كنحسبكمش وحده من عائلتي، ما غاديش ندير اليوتيوب وكلشي يشوفني، حيت كاين اللي غيشوفك بعين الرحمة وكاين اللي ما غيشوفك بعين الرحمة، كاين اللي كيموت عليك وكاين اللي كيقول لك هذه كون صبت كون قتلتها ما كنحملهاش. علاش؟ لله في سبيل الله، منو هكاك هو باغي. فانا كنحسبكم خواتاتي، كنعاود لكم اي حاجة طرات ليا ولا شنو كنحس في قلبي، شي حاجة راه عادي، راه حنا انسان، راه كنحنوا كنبغيو نعاودو شنو في قلبنا. ما كاينش اننا كنتشكاو ولا حكا راه بغات appartement ولا حكا راه بغات فيلا ولا حكا، لا، من واحد ما بقاش يمشي غلط. راه قالك ان بعد الظن اثم. ملي كندي ناخذ واحد غير انك تنوي في واحد شي حاجة خايبة وكتصدق راه ماشي هي هذيك، راه كتدي واحد الاسم اللي هو كبير عند الله، والمعيور والسبان، فحشومه لهاد الدرجة زعما. الله يهدي ما خلق وصافي البنات. وانا راه كيما قلت لكم كنحسبكم خواتاتي وكنحل عليكم قلبي، حيت نتوما خواتاتي، حيت كون بصح ما كنتش خواتاتي ما غاديش نعاود لكم بزاف د الحوايج. وحده اخرى ما غترضاش والبروتوكول ديالها ما غيخطبوك، انا ما نرضاش، انا هادي لا، انا عادي. عارفيني من اول فيديو في القناة حتى لاخر فيديو هو مثلا اليوم، وانتم معايا في الحارة وفي الحلوة، شفتوني كنبكي، شفتوني كنضحك، شفتوني فرحانة، شفتوني درت عليا خير، شفتوني بزاف د الحوايج، شفتو ربي رزقني، طحت، شفتوني طحت مع قعيتي شي واحد، شفتو اللي كانوا معايا خواتاتي ومن بعد تخلاو عليا حتى وحده وبقات. هنا فين كتعرفوا بانني انا الحمد لله قوية، وكنطيح ونعاود نقوم من ديك اللي طاحت، ونعاود نطيح ونعاود نوض. وراه ديما البنات الوقت الطيحه هي اللي مزيان انك تطيحي مرة. علاش؟ لانك كتعرفي الناس اللي معاك واللي ضدك. ومرة اخرى بغيت تنوضي عندك طيحي. الا طحتي المرة الجاية راه عارفي انك غبيه. علاش؟ لان دارت بك المرة الاولى والمرة الثانيه. كاين دارت بك المرة الاولى والثانية ماشي مشكل، دارت بك المرة الثالثة راك غبي ماشي نيه. المهم غنعاود نقول لكم مبروك عواشركم، حيت غيكون اليوم ثاني عيد، ثاني عيد اليوم، لا ولا اكثر، نهار الجمعة ثاني عيد، اليوم راه السبت. المهم نوض ان شاء الله نشوف غديوتي فين وصلات. مشيت دابا جبت شوية البرقوق من الحانوت بزاف، داك البرقوق سالا ليا مع سميتو بزاف سالا. جبت واحد 10 درهم ديال البرقوق وجبت واحد الموناطه وصاو الخبز كيطيب ان شاء الله. المهم غنشارك معكم غديوتي ديال هذا النهار، نتمنى انكم تقبلوا عليا. غديوه بسيطة جدا جدا، مع حكم بنتي ما كتاكلش البنات اللحم، وحتى انا ما كناكلش اللحم في الايام الاولى. كاين اللي كتجي غريبة في الايام الاولى ما كناكلش اللحم حتى كتكون سيمانه، كنكون دابا غير نقب غير داكشي اللي بحال الشلاضه، شي حاجة خضراء، الخاص هذا. كتفوت سيمانه عاداش كنولف اللحم. يلا البنات ان شاء الله نتوما معايا، نروح عليكم. بنات البرقوق دابا حيدتو فوق البوطه باش نقول لكم انا كندير ليه واحد الطريقة، سمحوا لي بعدا هاتي بوطه سخونة. الطريقة اللي كندير ليها البنات انايا هي سميتو القرفه. كندير الماء يتسلق هو الاول بوحدو مزيان، كنكون غسلت البرقوق، كندير واحد عود ديال القرفه ولا جوج عواد ديال القرفه والسنيده حتى كيتسلق صافي، كنتاكد منه انه تسلق، وتما كندير شوية السنيده صافي باش كيجي معسل وزويون. هانتوما البنات راه طيبت الخبز صافي، وحده راه كليناها يا اختي، وحده سخونة عجباتني البنات، بقيت ناكل انا وبنتي فيها تساليناها قبل ما صافي. البنات راه سميتو راه غير الفينو اللي مغطي الخبز، ها راه طايب، تقولوا ما طايبش ولا شي حاجة، غير الفينو اللي مغطيه صافي. ان شاء الله البنات انا باغا ندير البرقوق، باغا ان شاء الله نزوقو نقادو، وانتم ان شاء الله معايا. والله الا عرفتي البنات ما كاين ما احسن من الخبز ديال الدار. تخيل دابا كليت غير واحد شوية د الخبز انا وبنتي، واحد الخبيزه هكا فرقناها وبقينا كناكلو فيها شوية بشوية. والله الا عرفتي دابا الحمد لله شبعانين. باش كنقول لكم راه كاين فرق كبير بين الخبز ديال الدار وديال الزنقة، الله يعطينا البركة، هو كلشي راه نعمه الله، ولكن راه كاين فرق كبير. والطاجين البنات الصراحة نشوف الطاجين فين وصل، الله سخون اختي الطاجين اخويتي وصل. ها انت اختي الطاجين ديالي فين وصل، صافي راه طاب ما بقى ليه والو، صافي باقي غير دابا اش غنطفي عليه ونزوق ان شاء الله هكا بالبرقوق وصافي. عرفتي سخون وصابره غير على قبلكم. يا الله البنات ان شاء الله نتوما معايا. صافي البنات المهم هنايا راه طابت لي الغديوه، جيت باش نصاوب البرقوق. المهم راه كلكم كديروا لي بحال هكذا. وريتكم الطريقة في الاول كيفاش كندير، كنخلي الماء يطيب هو الاول بوحدو باش كيجي من فوق. غير هو الصراحة البنات البرقوق كنت نقول لكم البرقوق اللي كنت خديت من ال marché زوين الصراحة، سالا ليا بزاف، حيت خديتها 10 دراهم حيت غالي، ودابا خديت 10 دراهم من هاد مول الهري اللي حدايا. الصراحة ما زوينش هاد الجوبه، ما زوينش، ما بغيتش نكذب والله ما زوينش، ما عجبنيش، ولكن ماشي مشكل غنعديو به. انا البنات غادي نرش ليه هكا الزنجله من الفوق، كندير ليه بحال هكذا. احد كتفكرت واحد الحاجة باش بغيت نقولها لكم، واخا راه هذا ماشي موضوعنا. كاين انا ما كندويش على المتتبعات ديالي، كاين شي وحدين اللي كتقول لك كوني classe حسن من هكا، حاولي انك ديري هكذا، ويلي حالتك هكذا، ما شتيش هذيك حسن منك هكا. بغيت نقول لكم واحد الكلمة البنات، راه الفلوس كتزين، والفلوس راه كتلعب واحد الدور كبير في الحياة، هي ماشي مهمة ولكن مهمة ان مثلا تشري بها الدوات، تبدلي بها الفراش، تبدلي بها صالونك، تبدلي بها، ديري بها، تشري بها معينات جداد. باش عرفوا بان راه المظاهر خداعة. فكل واحد كيمشي على قد جهدو. ملي كنشوف انا اي واحد الانسان اللي هو على قد الحال ما كنقولش ليه لا كون بحال الاخر. هاد القضية اللي كتوقع ليا بزاف، ماشي كندويش معاكم نتوما كمتتبعات، نتوما عمري شفت منكم شي حاجة خايبة، ولكن كاين شي وحدين كيقول لي ديري بحال هكا وحاولي انك ديري هكا، ما كيعرفوش الظروف ديالك ولا شنو كتعيشي ولا راك حيت المظاهر خداعة. بحال واحد البنت كتفرج فيا قالت لي، قالت كنشوفك لابسه مزيان هذا، كتمهر ليا في راسك. ملي دخلت عندي وعرفت شي حوايج قالت لي الصراحة تصدمت. قلت لها ما يمكنش انك تبقاي ديما مبهدله في حوايجك، خاصك تهلاي في راسك. كما شابات الكسيوات اللي كتقول لي دنيا منين شريتيهم راه كيجوني cadeau. المهم البنات قال لي دنيا عجبونا كسيوات بزاف. ان شاء الله البنات لقيت شي بلاصة اللي فيها دوك الكسيوات اللي كتشوفوا عندي راه غير غادي نصورها لكم، حيت كيقول لي منين شريتيهم البنات راه ما شريتهمش، شراوني غير cadeau. هنا فين بغيت نقول لكم بزاف ديال الحوايج، انا كنمشي على قد جهدي، نهار اللي ربي غيسر ليا راه اكيد غادي. نبدل المحتوى ونحسن، ماشي غنبدلو، الا بدلتو فاكيد غنكون بدلت من راسي، غنحسن من المحتوى ديالي، غندير لكم هكا مشتريات زوينين وداك الشيء على قدي. فهمت شنو بغيت نوصل لكم؟ راه هذه هي الحياه، راه كل واحد فينا خصو يمشي على قد جهدو. فهذا ما كان البنات. صافي هنا راني زوقت سميتو البرقوق بالزنجلان. صافي دابا ان شاء الله غادي نحطي الطويجين ديالي، غادي نقرد الخبز حتى هو. صافي عرفتي راه كلينا وحده، قلتها لكم واقيلا قبيله. اللي كيقولوا لي في انستغرام بلي واش ما مشيتي فين، صراحة البنات ما مشيت فين، راكم عارفين اللي كاين، راه باقي نداوين عليه كما كيقولوا. كاميليا مسكين اللي جات عندي شافتني، جابت لي حقي ديال بولفاف، الله يكبر بها حتى هي، شكرا ليها بزاف بزاف. غير تخيلوا انا ما كرهت تكون كانت كتبان، والله العظيم عرفتي بالفرحه عليا واحد الانسانة اللي قلبها بيض تبان معايا في قناتي، وليا الشرف تبان معايا، ولكن مسكينه ما كتبانش بحكم انها مزوجه، راجلها ما كيبغيش، عدوستها، عائلتها، حتى دارها ما كنمشي عندها، ما نقدرش نصور حتى كان. وهنا غادي نقول لكم السلام عليكم البنات، الفيديو الجاي ان شاء الله. خليتكم في راحة الله.